بيكم في حلقة جديدة من البرنامج. الأسبوع ده يا جماعة كان أسبوع مهم جدا، لأن كان في راجل عليه إجماع شعبي قرر إن هو يستجيب لنداء الجماهير. قرر إن هو يخلع زيه اللي شفناه وعرفناه بيه السنة اللي فاتت. أنتوا عارفين الراجل ده ضحى بإيه؟ ده يا جماعة مش مجرد زي، ده هوية، وتخليه على الزي هتبقى لحظة فارقة. لا فيستا بعد اليوم، وداعا أيها الفيستا. نعيب بمزيد من الأسف فقيد الإعلام، ذو الصدر الواسع، رمز الحياد، لا منه جاكيت ولا منه جيليه، غير محسوب على طيار، بالعكس بيحمي من الطيار. وداعا ماي فيست فريند. كنت فيست وغطا يا اخويا. لا يا جماعه المفروض نودعه بطريقه لائقه شويه، لانه هيوحشنا. تامر امين كان نفسه يجي يحرق الفيست على الهوا هنا، لكن للاسف هو ربنا يوفقه في برنامجه الجديد ان شاء الله، ويعرف يشتغل كويس عشان نعرف احنا كمان نشتغل كويس. طبعا احنا ما فيش بينا وبين تامر اي ضغائن، يعني مش معنى ان الحلقه اللي فاتت جبته هو بيقول ان الحكومه ما فيهاش ذكر، تامر امين قال ان الحكومه ما فيهاش ذكر. مش معنى كده ان انا بسلمه تسليم اهالي يعني. لا بس ناصح برضه تامر. قال على الفيست عشان ما يتعرفش، ها، عشان ما يتجابش. بس على مين؟ الهدف قال على الفيست، الهدف قال على الفيست. ما تحاولش يا تامر تقلع الفيست تلبس الفيست، انت كده كده لابس. على ذكر التلبيس، في منصب معين في مصر هو دايما اللي بيلبس ويشيل الليله. الناس دايما بتيجي على المنصب ده والراجل اللي فيه بيعصروه بيحلبوه. إبراهيم محلب رئيساً للوزراء. المهندس إبراهيم محلب المقاتل العنيد. الوزير الدينامو. شغيل زي ما بيتقالوا. الدينامو حاجة كده، محرك تربو. كان مجتهد، كان بيصحى بدري الصبح. توين تربو، محرك التربو المزدوج. لأول مرة في مصر رئيس وزراء توين تربو، وقريبا بخاصية الأيوزانيز ستيبلايزر يساعد على الاستقرار. مع التربو توين الحكومة مش هتوين. إبراهيم محلب المقاتل العنيد، الدينامو، يعني النشاط، يعني الحيوية، اللي زمانه فرحان بالكلام ده ومش عارف ان الناس دي كمان كام شهر هتلبسه. بس محلب بخاصية التوين تربو هيجدد هوا الوزارة ويطير الناس دي كلها ما عدا واحد، حكومة الببلاوي العجوزة اللي ما كانش فيها حد عدل ما عدا واحد. آن الأوان ده بيطير الناس. آن الأوان ترحلي يا حكومة العواجيز ما عدا واحد. وزير الزراعة زي ما هو، وزير الري زي ما هو، وزير التعليم زي ما هو. الحكومة هي هو مش متأكدة ان حصل تعديل قوي بالطريقة دي. يعني ترقيع هيودي بينا تبقى فسحاية بقى. ازاي الترقيع يؤدي بينا الى الفسحاية؟ انا بالعكس انا عارف ان الفسحاية هي اللي بتهدي بينا الى الترقيع اساسا. عارف كده.
وكمان حكومه عجوزه زي ديت تترقى عليه. دي اللي زي دي تتاخد لخبرتها كده. وكمان الخبره حلوه، ده دهن في العتاق يا جدعان. خلاص يا جماعه، سيبنا بقى بالتشبيهات ديت، نتكلم في الملفات. لا مش دي، الملفات الملفات يا جماعه، الملفات بتاعت الحكومه. انا اسف ملفات فشل الحكومه اللي فاتت. مش مهم. بصوا، الحكومه اللي عجبتك ملفات قوي، انت لسه عارفها امبارح اساسا. مش مشكله. الحكومه بتاعت الببلاوي كانت فاشله ليه؟ كان في مبرر؟ هو في مبرر لهذا الفشل؟ طبعا في مبرر، لانها بمنتهى البساطه حكومه من شباب ثوره 19. طبعا بعكس حكومه دلوقتي، حكومه الاشبال اللي موجوده دلوقتي. طبعا انا بصراحه يا جماعه قلقان من طيش الشباب اللي هنشوف في الحكومه ديت. يعني الببلاوي كان كده خبره 77 سنه كده، بعكس محلب كده شاب طايش عنده 65 سنه. ايه يا جماعه، هنفضل كده نلف وندور في نفس الاسماء الكبيره؟ احنا عمالين نقول الشباب. فين الشباب؟ الشباب دول هم المستقبل، هم بكره، هم الامل. اما الشباب بقى فمحتاج يتربى، وبعدين يتربى سياسيا اقصد. ولا تقول لي الشباب مش عارف. لا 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 لا، انسى الكلام الفارغ ده. اللي بوظوا الدنيا هم دول كلهم اللي بوظوا البلد على مدى الفتره اللي فاتت. نفسي الشباب اللي قاعد لا ومش لا واصل وما عملش يعني يفهم يعني ايه ترجمه الاحلام والافكار ده، اذا كان عنده احلام وافكار. ابراهيم يا اخويا بقى، انت لسه هتشوح لهم ايه؟ لا الحملات وناس على الشباب على بقى على طول. بلا شباب بلا قرف يا راجل. شباب واحلام وافكار، ده لو كان عندهم يعني احلام وافكار يعني. وما تخافش يا استاذ ابراهيم، لو فعلا لسه عندهم احلام، مدام لميس هتدمرهم بطبقه صوت فيها مزيج من الحنيه والاحتقار في نفس الوقت، اللي هي انجري اند سكسي دهوت. ولو عدوا احمد موسى يستلمهم بطبقه صوت بيسمعها بس الحيتان والدلافين. لا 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 طبقات ميجا هرتز عاليه قوي، محدش بيكمل برنامج له خالص. طب يا جماعه، مفيش حد في الاعلام ممكن يحن على الشباب. فين الشباب؟ الشباب دول يا جماعه هم المستقبل، هم بكره، هم الامل. بلاش تتعالى عليهم، كلموهم بشويش، خدوهم في حضنكم. بصوا الخلط يا شباب مصر اللي مش عايز لا تفتح ودانك ولا تسمح لقلبك ان ربنا يشيل جزء من الغمامه اللي محذوفه عليه. هنملك جرأة ان احنا نقول للعيال دي، والعيال دي على مسؤوليتي، انتم تخطئون في حق الوطن، انتوا الخاسرين، انتوا اللي يعني بتبيعوا نفسكم لاي حصان جامح. الشباب اللي بيقدروا يلبسوا البنطلون اللو ويست، اللي بيطولوا شعرهم، واللي يقدر يعملوا زعروره على عكس عاداتنا وتقاليدنا. بص يا مدام اماني، لو شفتي حد من الشباب ابو زعروره دول اسليتي له البنطلون اللو ويست، يخش ابراهيم عيسى بالحمالات الاسواق على طول. خليهم يتربوا، انا قصدي يتربوا سياسيا، ده لو عارفين يعني ايه سياسيا. ليه كده يا جماعه؟ انتوا اعلاميين كبار وعاقلين، وجمهوركم كبار وعاقلين زيكم، بس يعني في نسبه صغيره قد كده من البشر اللي موجوده في الشعب ده كده شباب قد كده. احتووهم، هاتوهم على حجركم. السن يسمح، مش مشكله، السن يسمح. اصل انتوا عارفين يا جماعه مواقفكم ديت ممكن حد كده مؤذي يستغلها ويوقع ما بينكم وما بين الشباب. بس تتعمل ازاي دي؟ في رمز هو يقرر يضرب اعلاميين ببعض، يروح يجيب فيديوهات قديمه ويقصقصها ويقول شفتوا فلان تحول لفلان، شفتوا فلانه كانت بتقول يوم كذا، طبعا هو مش هيقول يوم كذا، كانت بتقول وبقت بتقول. يجيب فيديوهات قديمه، ما تنساش تحط التواريخ حلوه ديت. هي بتقول عليها رمز. انتي على راسك بطحه؟ انتي خافي من فيديوهات قديمه؟
انت كوشي يا عمو بسومه ليه؟ لا يا جماعه، لا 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 لا، اكيد مش هنستغل الفرصه. يعني عارفه لو انا شرير كان زماني بقى ايه، لميت لك فيديوهات من زمان على فيديوهات من دلوقتي ابين انت بقى بتكرهي الشباب وبتغيري مواقفك بقى وكده، وعملت قائمه توب 10 باحلى اغاني لاماني الخياط وابتذال بقى ورخص واسميها اماني واغاني وكده كده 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 كده. بس انا مش هعمل كده. لا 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 لا، انا مش هعمل كده. اماني واغاني توب 10. يو يا جماعه بقى، قلت مش عايز اعمل كده، بلاش تفاجئوني وانا على المسرح. في المركز العاشر اماني الخياط، ما جابش سيرتي. اللي جاي هيكون زي الاخوان بتجيب في سيرتك. الاخوان ولا الشباب؟ لا الاخوان. معلش يا جماعه، شويه شباب محشورين في زورها، معلش انا اسف. امنا اماني كانت لسه واكله مجموعه من الشباب قبل ما تطلع على الهوا. هي رايحه على الشغل، عدت على الجامعه لمت شويه. في دراع مراهق مزنوق هنا معلش. يعني مدام اماني بتشرق لما الشباب يجيبوا في سيرتها؟ يعني لو قلنا كلنا 1 2 3 وجبنا سيرتها كلنا مع بعض ممكن؟ لا بس انا مش هعمل كده. لا انا مش هعمل كده. 1 2 3 اماني الخياط. هنعرف النتيجه تاني يوم ان شاء الله. طيب نكمل على بال ما يجيلنا خبر. مدام اماني بسبب موقفها المميز ضد الشباب اكتسبت لقب بيعبر عن حب الشباب ليها، وده اللي بان في اغنيتها في المركز التاسع، خلي السلاح صاحي. انا من اللي بيسبحوا عكس الطير وما بخافش. هم بيسموني شاويش وعقيد. الف مبروك. الف مبروك. ترقية. باخد اماني الخياط اخليها تسبح عكس الطيار، ارجعها لك شاويش وعقيد مع بعض زي الايز وفيروس سي بالظبط. وده قمة الإعجاز العلمي. بالرغم من حصولها على لقب الشاويش إلا إن حب الشباب فضل في قلبها، وده انعكس على اختياراتها السياسية الشابة. في المركز الثامن تاني بلد دي لا يرأس وزرائها الآن إلا عقل عرفها زي الجنزوري. عندك نموذج فايزة أبو النجا، مالها ما تيجي رئيسة وزراء وعارفة دولاب العمل المصري. رائع. ايه يا مدام اماني هتتحولي ولا ايه؟ هاتوا فايزه هاتوا فايزه. خلاص يا جماعه، محتاجين حد يكون عارف الدولاب، عارف الشرابات فين، الغيارات فين. اصل يا جماعه من ساعه مدام فايزه ما سابت الوزاره والبلد ماشيه من غير بوكسات، وابراهيم عيسى نازل لسواعه. خلاص نجيب حد عارف البلد، نجيب من القديم وماله، وشوش قديمه ترشدنا ونستفيد بيها. اختيارات مدام اماني بتعكس حنين غريب للنظام القديم على عكس اختياراتها زمان، مش زمان قوي. في المركز السابع المرايه. جواك سؤال تصرخ تقول انا، لان لو وصل الفريق شفيق لرئاسه الجمهوريه هيصدر حجم احباط يفوق اللي عمله مبارك في ال30 سنه اللي حكم فيهم، وده مردوده على يعني حركه الشباب والناس اللي اشتغلت على الارض واللي اعتقدت انها قادره على التغيير في لحظه، هيكون مردوده كارثي. هو انت مين اللي عمل انت ايه اللي حصل لك بس؟ انت وقعتي على دماغك ولا كلتي حاجه بايظه ولا واخده كتفست على الريق ولا ايه بالظبط؟ كمان انت قاعده في محل كشري ولا انت قاعده فين؟ ايه اللي وراك ده؟ المنيو ده ولا اسم المحل ده؟ يسقط حكم العسكر. وحش المحل ده، ما تروحوش تاني. لا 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 ايه يا جماعه اللغه الغريبه ديت؟ يسقط وعسكر، لا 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 لا. المصطلحات دي يا جماعه غريبه على مجتمعنا، لغه احنا ما نعرفهاش.
شهرة مدام أماني دفعها إنها تغني بلهجات تانية بعد غنائها باللهجة الثورية اللي اشتهرت بيها في أول حياتها. غيرت من لونها خالص وقررت تسبح مع التيار في المركز السادس. ما تخافيش ما تخافيش انا مش نسيتي. فيستخدموا معانا مصطلحات الدولة البوليسية عائدة. يا ماما نخاف. خلوا بالكم، الدولة الفاشية تعود. دولة العسكر. دولة العسكر. الدولة البوليسية. أماني الخياط. خلاص عرفنا. اي حد يقول لك مصطلحات زي عسكرة الدولة، نظام عسكري، حكم عسكر، اي حاجة من دي يبقى وحش ومضحوك عليه. فهمنا خلاص. لهواة التسجيلات، في معانا تسجيل نادر لأماني الخياط بتغني لون مختلف تماما عن الاسلوب اللي عودتنا عليه. في المركز الخامس، ما تفكرنيش بالعمر اللي انا ضيعته معاك. الدولة المدنية هي الدولة لكل مواطنيها بعيدا عن مفهوم الدين والعسكرة. لا نريد لمصر في هذا التوقيت ولا في المستقبل دولة ذات طابع ديني أو محكومة بمنطق عسكري. بالظبط. يبقى بقى ميسي ممكن تسقف على فكرة، احنا تعبنا في الفيديوهات ديت يعني. تعالوا خلوا عندكم دم شوية. مش ممكن كده. العيال بتوعي مسرحهم طول النهار على الفيديوهات يا اولاد. ايوه بقى يعني ممكن دلوقتي ما فيش دلوقتي نظام عسكري، ممكن دلوقتي ايه مش ممكن نقبل نظام عسكري او نظام عسكري ولا دلوقتي ولا في المستقبل. ها؟ دلوقتي ولا في المستقبل؟ متأكدة؟ شور؟ لاست اوردر؟ في المركز الرابع، انا مش عارفني انا تهت مني. انا مش عارف انا تهت مني. انا مش انا. وده اللي قاله لنا المشير. ادوات الحرب قائمة والمعركة تتطلب قائد عسكري وليس رئيس بالمعنى التقليدي. مش انت لسه قايله ان هو طب خلاص يا جماعه المرحله مختلفه. المرحله اللي جايه ما ينفعش فيها الا قائد جيش، لان احنا بنثق في قائد الجيش، واحد نثق فيه نسمع كلامه يحمينا من اللي بيخربوا في البلد، مش كده؟ في المركز الثالث والثاني في نفس الوقت من كتر حلاوه الاغنيه، اغنيه يا الميدان. يا الميدان. عايزه انبهكم نقطه مهمه عشان انا ده شغلتي وعارفاها. لما يجي قائد من الجيش ويقول لنا كلام مخنا يشتغل. قال ايه؟ اخر كلمه قالها لكم، قال خلي بالكم لازم تفضلوا تحافظوا على مصر. مين اللي خربها؟ انتوا ولا هما؟ مين اللي بيبوظ حياتنا؟ احنا ولا هما؟ مين اللي بيتكلم في الفيديو ده؟ انت ولا هي؟ ايه اللي حصل لك يا مدام اماني؟ مين لعب في دماغك؟ مين غير مبادئك ومواقفك؟ تصدقوا زعلت؟ لا بجد زعلت. وقبل ما نودع مدام اماني للابد، نحب نهدي لكم الاغنيه اللي فسرت فيها مدام اماني مشوارها الفني المثير للجدل. في المركز الاول، العبد والشيطان. العبد قال الشيطان. اللي مش هيعرف يثبت على موقفه على قراءته ده شخص بايع دماغه للشيطان مباشرة. الأول جرجرت من ستة صدرت. الأول جرجرت من ستة. الأول جرجرت من ستة صدرت. وبقيت تعرف تبكي وبتلعب على جرجرت. حد يكبر في ودنها يا جماعه. الله اكبر الله اكبر. بعد لما عرفت ان الشيطان فلوسه كتير. يا واطي.
متهيألي عرفنا ليه الشباب مضايقكم كلكم. اصل يا جماعه انتوا عارفين الشباب عنيد، ما بيعرفش يغير مواقفه، شباب ساذج كده، هو متمسك بافكاره واحلامه. ده لو عنده يعني احلام وافكار يعني. انتوا عارفين الاسلوب اللي بيتكلموا الشباب بيه ده اللي هو كخ وعيب وما تلعبيش في الدوله ولم لعبك بعد ما تصوري، ما عادش ينفع. انتوا فاكرين لما الشباب يسمع لكم كل يوم وانتوا بتتكلموا اللغه ديت هينضحك عليه؟ خالص، هم اللي بيتفرجوا عليكم وبيضحكوا. نراكم بعد الفاصل. البرنامج ناس كتير يا جماعه هاجمتنا الاسبوع اللي فات وقالوا ان احنا بنحطم اي حاجه في البلد او اي اختراع بيطلع في البلد. فاحنا عملنا استطلاع راي عشان نعرف راي الناس في موضوع الاختراع ده، ولقينا ان 10% مصدقين الاختراع، 10% مش مصدقين الاختراع، و80% مش مصدقين ان صف الناس هتمشي. بس احنا بنأكد ان صف الناس مش هتسيب البلد، واحنا كبرنامج معاها مش هنسيب البلد، ونحب نأكد تاني على دعمنا للبلد ديت واننا بنحبها وبنحلف بيها وباختراعاتها. بجهاز الهيئة الهندسية لعلاج الإيدز وفيروس سي. بجهاز الهيئة الهندسية لعلاج الإيدز وفيروس سي. ده كان تسجيل نادر للأستاذ عبد الحليم حافظ بيثبت إن الاختراع ده هو بتاعنا من زمان، عشان لو أي حب يشكك في الموضوع ده ولا حاجة يعني. احنا بس بنفكركم بنفكركم. وفي الوقت اللي كان فيه الإعلام مشغول بالمعجزة العلمية ديت، كان فيه معجزات تانية خالص بتحصل. اتفضل يا استاذ شريف. اتفضل على صدري بس. لا ما ينفعش. لا والله. لا ما هجيب لك. تعالى يا فهد. تعالى تجيب المساعد بتاعك. اصل احنا في تعالى يا فهد. تعالى بس تعالى المساعد يجي. تعالى اصل احنا في برامج شادي ده بيشتغلوا على المساعد بتاعي. ما تروحش يا فهد، ما تقعدش يا فهد. لا بس شريف ناصح. تعالى يا فهد. نفدت مني يا ابن اللذينه. بس برضه شريف عنده حق. واحد جاي له وعامل له صدره كده وعايز يقعده على مؤاخذه صدره. لا شريف ما يقعدش على اي حاجه كده. خلي رجلك كده بس. قرب. خش. لا خش عليا قدام. تاني بس. ده قعد. شريف qu'est-ce que tu fais؟ انت هتعمل ايه؟ شايفني بقك انا مش عايز ابص. اللي في الفيديو ده يا جماعة معجزة بكل المقاييس. شريف في الفيديو ده أخيراً حقق حلمه بأن هو يطير وبمساعدة الراجل العظيم ده هو. بس أنا ليا تعليق واحد على الفيديو. جبت الجزمة الجامدة دي منين يا شريف؟ طبعا في ناس طبعا بتسالني كل مره انت ليه لازم تجيب شريف في كل حلقه؟ بصوا يا جماعه، هو الموضوع اعلاميا معقد، بس خليني ابسطه لكم. انا باخد الفيديو من شريف برجعه للمشاهد افيه يتغذى عليه، وده قمه الاعجاز الفني.
عموما يا جماعه شريف حر يعمل اللي هو عايزه. احنا في بلد ديمقراطي ولازم نتقبل الاخر. يعني شفتوا تامر امين نفسه جالي وصور معاه في البرنامج عادي، والشريف لو هو عايز يجي هو الاخر يجي هو كمان، بس من غير راجل كاوتشوكي ده ومن غير فهد. ده فهد اللي قاعد عليه. احنا يا جماعه في بلد ديمقراطي. لا ده حقيقه، انا بحب الديمقراطيه وان احنا نتقبل من بعض. انا حاسس كده كاننا كده بنعيش ازهى عصور الديمقراطيه. هل احنا بنعيش ازهى عصور الديمقراطيه؟ لا. اقول لك حاجه انيل من كده، ولا هنعيش ابدا ازهى عصور الديمقراطيه. طب حاجه العن من كده، لانه ما فيش اطلاقا ازهى عصور الديمقراطيه في اي مكان في العالم. لا لا لا، انا ما اسمحلكش يا استاذ ابراهيم. لا لا يعني لا، اسوى العيال براحتك، بس دي لا. مصر زي الفل يا جماعه. يا جدعان ده اي حد بيطلع في التلفزيون يقول هو عايزه. احنا بنعيش اشهى عصور الديمقراطيه. تلاقي لا الله بتتفرج علينا وتتعلم مننا. ابهروا العالم يا مصريين، علموا العالم الديمقراطيه. كملوا مشوار. لا يمكن يثنينا على عزمنا ابدا ان احنا نكمل مشوار الديمقراطيه ونثبت للعالم واولهم امريكا ان اللي بدع الديمقراطيه هو الشعب المصري. اتكلم قول للعالم، قول للدنيا، قول للناس، اتكلم. ما تبهروش العالم يا جماعه، هو عرف غلطه. شفتوا الديمقراطيه الهارد كور؟ مش الديمقراطيه السيس بتاعت اتكلم وارفع ايدي وبتدور بالمفك في عينه على طول. على العموم يا جماعه حتى امريكا اخذت كتير عشان تتعلم الديمقراطيه. احنا اتعلمناها في 3 سنين بس يعني. طب احنا كده فاضل لنا بتاع احنا كده في سنه كام دلوقتي؟ سنه اولى ديمقراطيه. احنا في سنه اولى ديمقراطيه. سنه اولى ديمقراطيه. سنه اولى مش ممكن هيبقى زي بعد التخرج ان شاء الله. تخرج؟ واحنا بالمنظر ده هنشوف تخرج؟ احنا بقالنا 3 سنين في سنه اولى. مع ان يا جماعه الديمقراطيه ماده سهله، يعني اسئلتها كلها صح وغلط ودايما بتيجي صح. ده غير ان في حواليك دايما بلاشيم كتير بتبقى حواليك في كل حته، وناس بتقول لك تكتب ايه في الورقه، ولو لايص قوي في دايما مراجعات ليله الانتخاب تقول لك تجاوب ازاي. طب بعد كل ده ليه احنا لسه فاشلين في الديمقراطيه؟ واحنا علشان شعب عمرنا ما عشنا ديمقراطيه، فابتكرنا الديمقراطيه ان احنا نعمل كل المصايب اللي بتحصل دي. طبعا ده مش ديمقراطيه، كان لازم احنا ناخد كورس في الديمقراطيه. ناخد كورس ديمقراطيه؟ طب والكورس ده بيتاخد ازاي يا عدم لا مؤاخذه؟ اصل مدام نيلي ما حددتش ده كورس علام ولا كورس علاج، يعني دروس ولا البوس. اصل يا جماعه ده بيتاخد في سنتر وده بيتاخد في السنتر. انا مش عارف ايه اللي حصل لنا. دي من عوامل الديمقراطيه برضه. انا مش عارف ايه اللي حصل لنا، احنا اتحسدنا ولا ايه؟ طب ما احنا عملنا كل حاجه، انتخابات وانتخبنا، استفتاءات واستفتقنا، رئاسه واتفتقنا، واستحملنا كل ده عشان بنحب الديمقراطيه. عادي. هي الديمقراطيه ايه غير حاله كلنا بنعيشها. فانا بقول ايه يا جماعه؟ ان المود العام في مصر الان ليس مود ديمقراطي. بينك وبين نفسك كده والنبي، بينك وبين نفسك، واحنا بنحب الديمقراطيه. ما تحرجنيش بقى اوريدي يا استاذ عمرو بقى. بص بيني وبينك بصراحه، هو في اعجاب جاست يعني يعني حاجه هيومن رايتس كده، يعني مش عارف بقى اذا كان متبادل، بس اتس كومبليكيتد. اصل احنا بقالنا 3 سنين نعرف بعض، اتقابلنا كتير صدفه، انتخابات، استفتاء، فرح زيزي، يعني اون اند اوف الحقيقه. بس اتس اوكي يعني. فاكيد يعني في حاجه، بس انت بتسال ليه؟ انا عايز اسال سؤال، انت ليه متمسك بالديمقراطيه؟ قول لي انت. لا طبيعي، وهي غير طبيعي ليه؟ لا ده هي اسلوب الحضاري لاداره المجتمعات. ايوه ليه يعني؟ اللي ليه؟ في حاجات كتير بيننا وبين الديمقراطيه، في بيننا عشره، في بيننا دستور لسه في اللفه ما بيكملش شهرين، ما ينفعش نرمي ده كله ورانا. لازم نستحمل الديمقراطيه ديت. اصل الديمقراطيه يا جماعه اخد وعطا. اسمعك
وتسمعني، لان غير ده مش هينفع ولا ايه؟ ما هو كده. لا مفيش كده. هو كده. ايه جبتوا منين الكلام ده؟ ايه هو ده اللي بيحصل؟ لا بيحصل فين؟ اللي بيحصل في مصر. لا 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 لا، فين تقبل الاخر يا ابو لمياء؟ ايه يا عم هدي اخلاقك مش كده امال؟ انت ايه اللي حصل لك؟ فين حبك للديمقراطيه؟ ايه اللي عمل فيك كده؟ بس انا حاسس باللي انت حاسس بيه، حاسس بالاحباط. المفروض اللي يحب الحب ده كله يلاقي، واحنا ما لقيناش حاجه. انا مجروح وعايز افضفض. مستمعينا مساء الخير، اهلا بيكم في حلقه جديده من انا والبرنامج وهواك. النهارده هنتكلم عن الحب الاول، اول مره دخلت فيها على صندوق الانتخابات. لا يمكن تتنسي. مين فينا يقدر ينسى اول مره؟ لانها بتبقى مليانه تفاؤل. ناخد اول اتصال قول الو. هو اليوم الأول كان يوم يعني مذهل في النجاح، عرس حقيقي. المصريين خرجوا بقوة وبتفاؤل، والناس فرحانين. أنا عمري ما شفت ناس بيؤدوا واجبهم الانتخابي وشاعرين كما لو كانوا بيشاركوا في عرس أو فرح. لو عندك مشاكل عاطفيه او نقص في الحنان والدعم اتصل على 999 والبلبلاوي هيرد عليك بنفسه في برنامج بلبلوا بالليل مع البلبلاوي. كمل يا اسامه. عزيزتي جماهير. دي مش جماهير يا اسامه. ها؟ امال الجماهير فين؟ جماهير راحت. ها؟ جماهير راحت. راحت. وين جماهير يا ماي؟ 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 جماهير راحت في الوبا. وحشتكوا جماهير؟ نفسكوا ترجع؟ شايفين الهاشتاج ده؟ هي كمان وحشتني. وحشتني جماهير زي ما وحشني الراجل الطيب ده اللي هو الببلاوي يعني. انا بصراحه مش عارف الراجل ده جالهم قلب يمشوه ازاي. واضح طبعا ان هو هنا كان بيعمل اوردر ومؤتمر صحفي كبس عليه، عمل الاثنين مع بعض. بس ده كان فرح ديمقراطي فعلا، وحلاوته ان اول مره الواحد يفرح ديمقراطيا كده. عرس ديمقراطي رائع. العرس الديمقراطي. بالعرس الديمقراطي. وهذا العرس الديمقراطي الرائع كلنا مدهوشين بالعرس الديمقراطي اللي عمل. عرس ديمقراطي. العرس الديمقراطي. هذا العرس الديمقراطي وعرس الديمقراطية. ده عرس حقيقي. عرس ديمقراطي. مشهد امس الديمقراطي. اهو القرص على مخارج الالفاظ دي هي اللي بيودي الناس في داهيه. بقى لنا 4 سنين في حاله عرس مستمر. رايح فين؟ رايح العرس. جاي منين؟ جاي من العرس. مش عارف تقولها. اسمها عرس. عرس. انا ألدغ، انا اسف معلش. ما تجودش، قول ورايا. عرس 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 عرس. ومصر هي العروسة والمصريين كلهم هم العرسان. مصر هي العروسه والمصريين كلهم عرسان؟ انتوا فاهمين الديمقراطيه غلط يا جماعه. عايزين حريه بس مش كده يعني. ما يصحش يا تامر. بلاش التصرف ده. يعني المره اللي فاتت قلت حكومه ما فيهاش ذكر، قلعت فيها الفيست. وانا عارف انت كنت بتعز الفيست ده قد ايه. معلش يا جماعه، هو برضه اصله من حقه ينجرف. اصل الاستفتاء الاخراني ده بالذات كان عاطفي قوي، وجه رساله حب رقيقه للناس كلها. بنقول لكم تعالوا للصندوق. تيجي على الصندوق. تيجي على الصندوق. تعال على الصندوق. تعال على الصندوق ونجيب فاروق، يعني يجي ينتخب معانا، يعني ما يجراش حاجه. بحر يحب الزياده. اصل احنا يا جماعه احنا بنعز الديمقراطيه قوي، وممكن نقف طول اليوم عشان نمارس الديمقراطيه، وبنمارسها صح وكويس قوي وفي اي حته. بنمارسها كل يوم، وطلبت معانا بنمارسها مرتين في اليوم، يعني لو شورى ومجلس الشعب يعني مع بعض. يعني من الاخر كده احنا اجدع ناس تمارس الديمقراطيه، واللي عنده شك نوريه. بدايه علاج اي مرض يا خالد انت تعترف بيه. صحيح احنا ما بنحبش الديمقراطيه، وما عمرنا ما مارسنا الديمقراطيه. هل احنا نقدر على الديمقراطيه؟
هل احنا عندنا ثقافة الديمقراطية؟ يجب ان احنا نسلم ونفكر نفسنا كل لحظة اننا شعب يفتقد الثقافة الديمقراطية بسبب بسيط اننا لم نمارسها لعقود طويلة. مش هنفضل كده. لا هنفضل كده اذا لم يتم تغيير جذري. ايوه هو ده. جذر ايه اللي غيره؟ ده احنا ما حرقناش غيره. كمان يعني ما بنعرفش نمارس الديمقراطيه، احنا زي الفل. لا بصوا يا جماعه، الكذب خيبه. احنا بصراحه بحثنا في الموضوع ده واكتشفنا ان الناس اللي ما بتعرفش تمارس الديمقراطيه كتير قوي. معايا دلوقتي احد اعضاء فريق البرنامج واللي ما بيعرفش يمارس الديمقراطيه، هو حكى لنا حكايته، بس استسمحكم احنا صورناه من ظهره عشان ما تعرفوش هو مين. ربنا يستر على ولاياكم. اتفضل يا ابني. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا اسمي شادي ألفونس، عندي 30 سنة وبعاني من مشاكل في ممارسة الديمقراطية، وأنا زي أي شاب نفسي أستقر وأخش لجنة وأمارس الديمقراطية بقى، وربنا يرزقني بالقيادة الصالحة، بس ما حصلش نصيب. طيب ما خدتش رأي حد في حالتك، يعني خبراء، محللين، دكاترة؟ والله حضرتك في دكاترة قالوا لي إن السبب إني مارست الديمقراطية على كبر. ده غير ان الحرمان خلاني اعمل حاجات يعني ندمت عليها. لا حول الله. معلش يا ابني، كل الشباب اللي في سنك بيعملوا كده. بدأت بقى اجيب الاوروبي واسهر طول الليل اتفرج على البرلمان البولندي، واجيب مقاطع ساخنه للكونجرس الامريكي من على النت، والحاجات دي خلتني اخد فكره غلط عن ممارسه الديمقراطيه يعني. يا ريت حضرتك يا شادي، يا ريت ما تخشش في تفاصيل عشان عاداتنا وتقاليدنا ارجوك، ما تفتحش عينين الشباب ارجوك. معلش حضرتك، اصل الموضوع بدا ياثر على نفسيتي، وبقت اقل كلمه بتضايقني وبتحسسني بالنقص، ضعف انتخاب، سرعه فرز، مش عارف. معلش يا حبيبي، ربنا يشفينا جميعا، ما تقلقش يا ابني. لو ما عرفش الناس الديمقراطيه النهارده اكيد هتمارسها بكره، وما كانش بكره يبقى بعده. بطل انت بس شرب الكركديه كتير وفرج على احمد موسى، وان شاء الله تبقى زي الفل ان شاء الله. طيب يمكن طب يا جماعه، ما يمكن من كتر ما شفنا الصندوق ما بقاش فيه لهفه، يعني تكرار الموضوع ده هو كرهنا في الديمقراطيه، زهقنا منها. يعني ممكن حد يقول لنا ازاي نمارس الديمقراطيه بشكل اكثر اثاره؟ واحد هيقول لك ايه؟ لا اصل البلد دي ما ينفعهاش ديمقراطيه، ده شعب لازم يمشي بالكرباج. انتوا سمعتوا الكلمه دي كم مره؟ يمشي بالكرباج. هو انا ما سمعتهاش، بس في ناس اصحابي في النادي حكوا لي على الموضوع ده. انا اعرف ان في طرق تانية يعني، بس ممكن نجرب ليه لا؟ يعني الشقاوه بتبقى مطلوبه احيانا، بس يعني يوم ما نتشقى نعور بعض مش هو قصده يعني حد يشكمنا، اوكي. لا دي ألعن. مفيش حد عاقل وبيفهم هيطلع يقول انه مش عايز الديمقراطيه وان هو عايز حد يشكمه. الديمقراطيه اللي هتؤدي بالبلد الى هذا الشكل فلتذهب الى الجحيم. انا مش عايز ديمقراطيه يا عم، انا شخصيا مش عايز الديمقراطيه دي. الكلام بيزعل لكن هقول بسرعه. مصر تحتاج الى مستبد مستنير. انا عايز دكتاتور مستبد عادل. انا عايز واحده تهزقني. عارف يعني ايه دكتاتور عادل؟ يعني ايه دكتاتور عادل؟ متهيألي الدكتاتور العادل ده هو لما تغلط يعتقلك في حضنه، لما تتشقى يطبطب عليك بكرباجه، ولو ما عملتش حاجه خالص بحنيته. بس معلش انا احب برضو اسمع من حضرتك يعني ايه دكتاتور عادل؟ عارف يعني ايه دكتاتور عادل؟ يعني ديمقراطي. ديكتاتور على ديمقراطي، ده سكالانس ده ولا ايه؟ غلبتني معاك يا عم. معلش يا جماعه، اصل في ناس ما بتحبش التجديد، لما يلاقوا ديكتاتور بيستريحوا له، ما بيحبوش يغيروا. اصل الحاجات دي كيف، واللي بيكيف من الكرباج من زمان صعب يجي على كبر ويغيره. الأستاذ مصطفى بكري رئيس تحرير جريدة الأسبوع، دلالات ترشيح الرئيس مبارك لفترة رئاسة جديدة. ما نراه الآن في مصر صورة مختلفة وجديدة. نرى أن مع بداية المرحلة الرابعة لتولي الرئيس مبارك حكم مصر فنجد حالة رضاء كبيرة جدا في الشارع المصري. ياه، ده كيف بيذل يا جدعان، يا خرابي. اعذرني يا صاصة، كان نفسي اقول ان انا ما عرفتكش
مع ان شكلك اتغير ومبكسل كده بس عرفناك. ده انت كنت في عرس من زمان بقى. سيبنا من زمان نرجع لدلوقتي. يمكن الناس دلوقتي قلقانه من الديمقراطيه عشان الارهاب واكل العيش والامن والامان. اكيد يا جماعه وقت ازهى عصور الاستقرار كان في كلام مختلف تماما عن دلوقتي. رأيك في المادة 88 كله أهم شيء الأمن والأمان. احنا عايزين ناكل عيش. والله صدقني انت وافقوا وما وافقوش ماشيه وخلاص. وفي وعي لنا زياده بالنسبه للاعلام هنعرف احنا جايين ليه وجايين نعمل ايه وجاي ايه مواد الدستور نفسها. والله التعديلات الدستوريه الجديده لصالح طالما هتمنع الارهاب طالما كده خلاص يبقى تمام. وهنا بقى مربط الفرس. الكلام ده بنسمعه من زمان ولغايه دلوقتي ويقول لك اصل الشعب هو اللي مش عايز الديمقراطيه، مش عايز يتغير. لا، المشكله مش في الشعب، المشكله في اللي ماسكين ودان الشعب. هم اللي مش عايزين يتغير، هم عايزين كل حاجه تفضل زي ما هي، لان التغيير خطر عليهم هم. خش يا ابني. هحكي لكم يا ساده يا كرام حكايه شعب غلبان من سالف العصر والاوان. قالوا الحريه علام والديمقراطيه مدارس، واحنا ما قصرناش في اي مناسبه من استفتاء مارس. ولما راينا يعجبهم يقول لك علموا العالم الديمقراطيه ازاي بتتمارس. لا بالكلام ولا بالعلام وكفاياتهم تعالت عالشعب دور. يجي يقول لك عايز ديكتاتور وهو مالوش فيه. طز في الديمقراطيه قالها بملء فيه. لو بس يعرف ان العله مش في الشعب المشكله فيه. ما تغيروش وما يعرفوش ان الزمان كاشف بطل تحور. نراكم بعد الفاصل. لا بالكلام ولا بالعلم وكفاياكم تعالي عالشعب دور. اهلا بكم مره اخرى في برنامج البرنامج. اول حاجه انا عايز اشكر تامر امين مره تانية ان هو جه يصور معانا الكليب الصغير دهوت، وده بيدي رساله لناس كتير جدا ان الموضوع السخريه دي ما اتاخدش على الصدر، وان شاء الله هنرد له الزياره عنده هو كمان. والاسبوع دهوت كورنا عند الشيف عامر في يحدث في مصر، مع ان احنا مش بنطلع حاجه من الشيف عامر خالص، الناس مش بنطلع منه ماتيريال خالص. المهم أنا سعيد جدا بالفقرة ديت، لأن دي من الفقرات القليلة جدا اللي احنا بنجيب فيها ناس من بره مصر. في حاجة اسمها مشروع النيل، نايل بروجكت. ده معمول من فرقة موسيقية كبيرة جدا مكونة من كل من موسيقيين من كل أعضاء حوض نهر النيل. ودي طريقة إن احنا يمكن الناس تصلح اللي السياسة أفسدته. الناس شايفه هناك ان احنا عايزين ناخد الميه بتاعتهم واحنا عايزين ناخد منهم الكهرباء وهم بياخدوا مننا الميه والخناقه، فيمكن يبقى في زي جبهه تانية غير السياسه، ثقافه وفن، يمكن هي اللي تجيب الناس دي مع بعض. وان شاء الله احنا هنتكلم مع الناس اللي عملوا الفرقه ديت بعد الفاصل. لكن دلوقتي اسمحوا لي ان انا اقدم اول اغنيتين. اغنيه اولى من بوروندي والاغنيه الثانيه من السودان. فاسمحوا لي ان انا ترحبوا معايا بمشروع النيل. Mwenzako akisonga mbele hapo
kumpa heri unabii mbaro, japokuwa hauna kipaji kama ye, unachagua kumchafua, kumulumiza moyo, tena kazi yake huiwezi, unashindwa kupanga maisha yako, wenye wivu viwelewe. Kwa sonme ikuna we ikupe nguvu ya kujaribu usikali maneno tu, unapaswa yeye kumuheshimu, kumupatia amani, kisi naye huyo hakusumbui. Fanya kazi uwatera mbaya, wenye wivu viwelewe. Wenye roho mbaya viwelewe. Wenye chuki chuki one more time. Be willing, willing. Willing, willing. Be willing, willing. Everybody sings me willing, be willing, be willing. Willing, willing. Willing, willing. Be willing, willing. Do, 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 do. Be willing, willing. Willing, willing. Be willing, willing.
واطلع لي جرب لي حبيبي جرب لي جرب لي حبيبي جرب لي كسر صدرك واطلع لي جرب لي حبيبي جرب لي جرب لي حبيبي جرب لي شو خير احلك زود بي جرب لي. اميزنج اميزنج اميزنج، ايه الجمال ده؟ اوكي، انا عايز الاول قبل ما نقدم اخر اغنيه، انا عايز نتقابل مع مدير ومؤسس الفرقه ديت مينا جرجس. مينا جرجس اتفضل معانا. مينا جرجس فكر ان هو يقوم ان هو بتكوين الفرقه ديت في سان فرانسيسكو، صح؟ صح. ايه اللي حصل؟ والله انا كنت لسه راجع من مصر وشفت حفله مزيكا اثيوبيه في سان فرانسيسكو، وسالت نفسي انا في مصر عمري ما شفت المزيكا دي ليه؟ لازم اروح سان فرانسيسكو عشان اشوف مزيكا جيراننا، فابتدت مشروع النيل من هنا. تمام. انتوا بتسافروا في كل حته في حوض النيل، صح؟ صح. انتوا بتشوفوا بيئات مختلفه، بتشوفوا اماكن مختلفه، بتتعرضوا للهجات وثقافات مختلفه، صح؟ يعني انتوا بتشوفوا كل حاجه. كل حاجه. تمام. اكيد يعني شفتوا زي ايه؟ يعني احنا بنحب نعمل حفلات برضو بتبقى معقده شويه، قررنا نعمل حفله. كان نفسنا طول عمرنا نعمل حفله في مركب في النيل. تمام. فالسنه دي حد عرض علينا نبتدي اول حفله في مركب في النيل. تمام. في بحيره فيكتوريا. ده في المنابع خالص. في المنابع بقى، في جنجا اللي هي منبع النيل الابيض في اوغندا. فعملنا حفله على المركب. طبعا بعد الظهر الدنيا مطرت، قلنا عادي. بعد كده نزل جليد، قلنا غريبه شويه. جينا ننور النور الساعه 6 بعد الظهر كده، لقينا سحابه ناموس. مش عارف اقول لك قد ايه يعني، بس ما احنا ما كناش شايفين بعض. وناس بقى شافت ناموس طالع من الساكسفون، وناس كانت بتطلع ناموس من حتت غريبه. مفيش داعي. تمام. بس الحمد لله. انا شايف دي رساله هايله جدا. انا شايف ان احنا المفروض احنا بنتعرض يمكن للمزيكا الغربيه اكتر ما احنا بنتعرض للمزيكا اللي يعني جنبنا، وفي الاخر يعني بالتالي ان احنا لازم نغير سياستنا. انا لازم ان احنا نقدم الفريق ده. الاغنيه الاولى غناها ستيفن سوجو من بوروندي. اختفى. طلع فوق. واغنيه جرب لي جرب لي كان السراها من السودان. وقبل ما اقدم الاغنيه الثالثه، انتوا عندكم حفله يوم الاثنين في مكتبه اسكندريه. مكتبه اسكندريه ان شاء الله الساعه 7. الساعه 7. فاللي موجود في اسكندريه او اللي هيسافر اسكندريه ان شاء الله يحضرهم هناك. انتوا عندكم اغاني اكتر من كده بكتير، لهجات اكتر من كده، وبلدان اكتر من كده. احنا دلوقتي ممكن تقدم لنا الاغنيه الثالثه؟ الاغنيه الثالثه غناء سلامنش من اثيوبيا، دويتو مع دينا الوديدي المصريه. هما اغنيتين داخلين في بعض. اغنيه اسمها جراجي اثيوبيه، داخله على اغنيه يعني ايه كلمه وطن مصريه. اوكي. مع اخر اغنيه من مشروع النيل. طيب
بالشجن. يا أهل المخنة دماغنا وجعنا دقيقة سكوت لله، ده احنا شبعنا كلام ماله معنى يا ليل ويا عين ويا يا أهل المخنة دماغنا وجعنا دقيقة سكوت لله، ده احنا شبعنا كلام ماله معنى يا ليل ويا عين ويا طلعت موضة بصوت وبلابل شامل فيها حديد شاكي وباكي وقلب مش عارف يشكي ويبكي، ده اللي جابت له الدق والكف يا طارشة ما هي السمعة، ده اللي جابت له الدق والكف يا طارشة ما هي الشمعة. المجتمع زي الرصيف وسخ وعايز يتكنس، في ناس بتعرق على الرغيف وناس بتعرق من التنس، ده المجتمع زي الرصيف وسخ وعايز يتكنس، في ناس بتعرق على الرغيف وناس بتعرق من التنس. يعني ايه كلمة وطن؟ يعني ناس مالها السكن، يعني ايه كلمة وطن؟ يعني ناس مالها السكن، ولا يعني عيون ساكنها حلم معجون بالشجن. ده المجتمع زي الرصيف وسخ وعايز يتكنس، في ناس بتعرق على الرغيف وناس بتعرق من التنس. شكرا لكم بقى، نشوفكم ان شاء الله في الحلقه الجايه من البرنامج. تصبحوا على خير، مع السلامه.